كل الأحوال في معلومات جدية ساهمت فيها شعبة المعلومات، قدرت أن تحبط عملية كبرى لتفجير طائرة على الخطوط الإماراتية متوجهة من أستراليا لأبو ظبي بواسطة انتحاري لبناني من بيت الخياط من الشمال. القصة بدأت قبل أكثر من سنة، لأنه واحد من الإخوة، وهن 4 إخوة، واحد من الإخوة انتقل لسوريا لمنطقة الرقة. لا، طارق خياط انتقل لسوريا لمنطقة الرقة وتمركز هناك باعتباره أحد قياديين تنظيم داعش الإرهابي. منذ ذلك الحين شعبة المعلومات فاتت برصد جدي لإخواته اللي موجودين، بيروحوا وبيجوا على لبنان، بس حقيقة أني موجودين بأستراليا، وتابعوا مع السلطات الأسترالية هذا الموضوع، لأنه هن 3 إخوة بيزوروا لبنان بس هن مقيمين بأستراليا. بعد متابعة لمدة سنة لزياراتهم ولاتصالاتهم بنص شهر تموز الماضي وصل أخوه اللي اسمه عامر خياط لوحده على لبنان بعيد الفطر كان، بينما اخوانه 2 خالد ومحمود ما اجوا، فتم وضعهم ايضا تحت المراقبة المكثفة، لانه تبين انه في اتصالات كانت عم تصير معظم الوقت بين المسؤول في الرقة اخوهم وبينهم عبر عدة يعني وسائل الاتصال المتاحة. بالمتابعة أيضا مع السلطات الأسترالية ب 31/7 أعلنت السلطات الأسترالية عن توقيف خالد ومحمود الخياط لتورطهما في التحضير لتنفيذ عمل إرهابي يستهدف إحدى الطائرات المدنية القادمة من سيدني إلى أبو ظبي. فورا قامت شعبة المعلومات بالمتابعة، خاصة حول عامر الخي اللي موجود هون ليشوفوا إذا له اتصالات أو معني بالعملية. بالمتابعة التقنية تبين أنه هو متورط كان بالعمل، هذا العمل الإرهابي، ويبدو أنه هو كان عمليا المنفذ لو أتيح له التنفيذ. القصة ببساطة أنه بتحريض وبدفع وبتعبئة من طارق اللي موجود بالرقة، الشباب ال3 صاروا معتبرين حالهم معنيين بالتنظيم داعش وبأهدافه وبفكره الإرهابي والتكفيري، وبدأوا بالتحضير لعملية كيف ممكن يفجروا الطائرة. أثناء التحضير جابوا لعبة باربي كبيرة، عبوها متفجرات، وعبوا ماكينة فرم لحمي بذات الوقت متفجرات، باعتبار انه اذا وحدة تعطلت الثانية بتنفجر. واتفقوا انه عامر بيحمل هول 2 وبيطلع على الطيارة، وخلال بعد 20 دقيقة من انطلاق الطيارة بتتم عملية التفجير. بالصدفة لسبب أو لآخر طائرة الإمارات بتزين الشنط الهاندي باج، يعني اللي بتحملهم بإيدك، مش مثل باقي الطيران إنه المهم حجمها يكون مناسب مش بس وزنها. تبين إنه فيها 7 كيلو زيادة،
رغم انه في صديق له لعامر جرب يسهل له امر خروجه من مطار بسيدني، ولكن بسبب الوزن تعطلت العملية، وبدأت المتابعة بالتنسيق بين شعبة المعلومات وبين الجهاز المعني بأستراليا. المؤسف انه هذه الطيارة كان عليها 120 لبناني من اصل 400 راكب. هذا العقل الاجرامي اللي ما فكر ولا لحظة، اذا ما فكر بالجنسيات الاخرى ما فكر باللبنانيين، انه هول 120 لبناني كان ممكن يتحولوا لشهداء بعملية بيعتقدوا فيها هن انه بدهم يعني يوصلوا رسالة سياسية فيها للأستراليين من جهة وللإمارات من جهة، دولة الإمارات العربية المتحدة، لأنه الحكومة الإسرائيلية وقيادة دولة الإمارات أخذ خط مواجهة الإرهاب التكفيري والإرهاب الفكري، وأنه عقوبة لهم كان لازم هذه الطيارة تنفجر لا يعلنوا هذه السياسة. تفاصيل كلها يعني عمليا إخوة بعدهم موجودين، اثنين الأساسيين بعدهم موجودين بأستراليا. الحقيقة ما صح لي قبل أسأل إذا موقوفين أو لا. موقوفين.